السلام عليكم. ان شاء الله الفيديو ده هنتكلم انك ازاي تعمل سيموليشن لعربية او شاحنة كبيرة باستخدام برنامج الفلويد، وازاي تحسب الدراج والليفت فورس. في البداية نفتح نيو ديزاين موديلر جيومتري. نعمل امبورت الفايل بتاع العربية او التراك اللي عندك. تمام، بعد كده جنريت. تمام، دي كده التراك اللي عندي او الجسم اللي عندي وعايز اعمله سيموليشن. في البداية ارسم او احدد الدومين اللي حواليه او الفلويد دومين. اجي هنا استخدم اداه اسمها انكلوجر من تول، عباره عن بوكس الشيب. تمام، بختار بعد كده مثلا ده بروتوتايب صغير، يعني حوالي كام، اقل من متر، حوالي نص متر. بعدين انا هعمل ايه، ابعاد كلها متر ولا متر مترين كده يعني. بعدين في اتجاه الاكس الموجبه ده اللي يبقى ورا العربيه، يبقى اكبر منطقه. هنقول نفرض مثلا ديت 5 متر. واي الموجبه فوق هنخليها 2.5، وزد الموجبه كده 2.5 برضو. اكس السالبة خليها برضو 2.5. واي السالبة، طبعا واي السالبة ديت تحت العربية، تحت الشاحنة ديت. طرد الشاحنة دي موجودة ويند تانل معمولة على سبورت، معمولة كده على زي حامل شايلها، هيبقى رافعها مثلا كام ملي بس من الأرض أو كام سنتي من الأرض. نفرض مثلا اللي رافعها 1 سنتي من الأرض. بعدين زد السالبة نخليها 2.5 برضه، ونعمل كده نشوف الشكل الافتراضي للدومين ده عامل ازاي. هو اتضح اللي هو كبير شوية، بس نبدأ نصغر. خلي مثلا ده 2.5 وكل واحد فيهم 1 متر. تمام، بدأ يصغر اهو، بس طبعا يعني هي صغيرة جدا. بعدين انت كده الدومين كبير قوي عليه، نصغره مثلا نخليه 2 مثلا نص. خلي ده مثلا 1 ملي. ايوه تمام، كده الدومين بقى معقول شوية. نبدأ برضو نصغر من ورا العربية 1.5. كده الدومين يعتبر دومين معقول بالنسبة للتراك اللي عندي والشاحنة. دلوقتي هستخدم أداة اسمها بولين. اختار الفلويد دومين التارجت بادي اللي هو الدومين اللي أنا رسمته، الانكلوجن، والتول بادي اللي هو البارت أو العربية اللي عندنا، وهسيبها نو زي ما هي. تمام، كده بقى عندي بادي واحد اللي هو الفلويد دومين، والتراك كده عبارة عن إيه؟ فراغ، عبارة عن وول. أنا هدرس الوول ده، ممكن أسميه هنا، خليه رينيم، خليه مثلا فلويد دومين. في حاجة برضو ممكن نعملها عشان تسهل علينا الحل، إننا نعمل سيمتري. لو أنا جيت هنا قسمت الدومين ده بالنص أو العربية ده بالنص، النص اليمين هيبقى شبه النص الشمال، فكده أنا أقدر أستخدم السيمتري. ده هيسهل لي الحل وهيسرع لي الحل وهيقلل لي عدد الإيليمنت والمش إيليمنت اللي أنا هعملها. بعدين هاجي هنا انكلوجر، هدوس إيديت، اختار هنا نمبر أوف بلان 1. قال لك هو سيمتري بلان، اختار السيمتري بلان اللي هو إيه، إكس واي إكس. كده جنريت. لاحظ اللي هو إيه، سن العربية. تمام،
لكن انا في الحل هظهر العربيه كلها عشان ما تخافش يعني. الحل لا، الحل هتظهر العربيه كلها. بعد كده خلاص كده انت خلصت خطوه الجيومتري. هننتقل للخطوه التانية وهي خطوه المش. كده البرنامج فتح معايا. طبعا ده شكل الدومين، عايز توضحه شويه بتيجي هنا عند اتش كولرنج بلاك بيوضح لك. دلوقتي هنيجي عند المش زي ما اتكلمت قبل كده في الفيديوهات. المش بتيجي هنا كورس باين كواليتي ميديم تخليها هاي. بعد كده تيجي هنا سيرت سايزنج، تختار هنا ايه البادي كله سايزنج 1. طبعا هتختاره هنا صغير جدا عشان ايه انت عندك اصلا كله الدومين ده كله حوالي 2-3 متر، قصدي 2 متر او 1 متر كمان. بعدين هتختار مثلا 1 مللي، تختار هنا برضو كيرفتشر. تيجي بعد كده هنا المش تدوس ابديت، تشوف شكل المش عامل ازاي. دلوقتي بيحسب اهو ويعمل مش، هنسيبه يعمل مش لحد ما يخلص. دلوقتي المش خلص. طبعا انا غيرت الاليمنت سايز، خليته 2 من 100 عشان كان ايه الاليمنت سايز او الاليمنت نمبر كان كبير جدا. انا طبعا الجهاز عندي ما بيستحملش اكتر من 3-4 مليون. طبعا هو دلوقتي 1,700,000. فده كده كويس، الجهاز عندي يقدر يحله. تمام كده انا خلصت المش. طبعا ده شكل زي ما انتم شايفين كده، ده شكل تراك او الشاحنة اللي احنا هنعمل عليها سيميليشن. تمام دلوقتي نبدأ نعمل خطوة الباوندري كونديشن. طبعا هنا الانلت تيجي هنا اوتلت. طبعا من فوق من جنب من تحت وول. الجنب بقى اللي احنا قسمناه بنسميه سيمتري، اللي هو اللي بيبقى فيه القطع، عشان البرنامج يفهم اللي ده سيمتري ويفهم اللي ده شكل كامل. بس انا عامله كده عشان عدد المش لو كنت عملته كان هيبقى 3,500,000 تقريبا، لان قللته دلوقتي 1,700,000. فاهمني؟ عشان كده بعمل السيمتري. بتأكد ليت اوتلت وحذف تظهر وول سيمتري. ليت اوتلت وول سيمتري. بعد كده بعمل ابديت، لازم يجيب لي هنا رسالة تمام قال لي مش ترانزيشن فلوينت سكسسفول. خلاص كده بقى في البرنامج باش تدخل على الخطوة اللي بعدها، خطوة السيت. دبل بوزيشن باراليل 4 كور اللي عندي، تختار كل الكور اللي عندك. اوكي واسيب البرنامج يفتح. دلوقتي البرنامج فتح معايا. ده طبعا المش. طبعا الاحمر ده اوتلت، والازرق بيبقى فيلوسيتي اونليت، والاحمر بريشر اوتلت. طبعا انا هشتغل هنا الجرافيتي بنخليها -9.8. طبعا الشغل هنا ستدي عشان احنا هنا بنحسب الدراج والليفت والجسم ثابت، بعدين الستدي افضل بكتير من الترانزيت. بعد كده اختار الفيسكوس موديل او التيربلنس موديل. طبعا تقدر تختار كي ابسلون ريلازابل او كي اوميجا اس سي تي، بس انا بفضل استخدم كي اوميجا اس سي تي. تمام عشان نتائجها ناتج الحل اللي هو الفورس الدراج فورس والليفت فورس بيبقى قريب من الحقيقة.
دراج فورس، احنا مش هنحسب الليفت فورس، الليفت فورس ده بيتحسب في التيارات. تمام. بعد كده هدوس اوكي. ماتيريال اير، بعد كده سيلزون، بتأكد انه فلويد وانه اير هنا. بعد كده باوندري كونديشن، هاجي هنا الليت، اختار الفيلوسيتي. طبعا هي عندي متر في الثانية بير سكند. تمام. انا دلوقتي عايز امشي الهواء بسرعة العربية. بعدين هاجي عند اليونت، ونفترض مثلا عندي هنا الفيلوسيتي، وبدل ما هي متر ثانية كيلو متر بير اور. تمام، اتغيرت اهو. لاحظ هنا لما بدوس بتتغير. واختار مثلا، نفترض العربية ديت ماشية بسرعة 100 كيلو متر بير اور. دوس اوكي. بتأكد البريشر اوتلت اهو. السيمتري بتأكد انه سيمتري، عشان لو مش سيمتري هيبقى غلط خالص، لازم يبقى سيمتري. واظهر لك في الحل ازاي احنا بنقدر نظهر الشكل كله للعربية. بعد كده وول. تمام كده. واروح بعد كده للميثود، اسيبها سيمبل زي ما هو. ممكن اختار هنا كابلد لو المش عندي الكواليتي بتاعته قليلة جدا، لكن هو سيمبل. ده افضل حاجة في الحالة دي. بعد كده هروح للريفرس ديفينيشن، ادوس هنا نيو فورس دراج. طبعا انا نسيت اسمي تراك والشاحنة، فده دلوقتي انا هرجع اسميها، عشان لازم تبقى ظاهرة لي في الموديل كونديشن عشان اقدر اخليه يحسب عليها. دلوقتي انا نسيت اسمي التراك دي، فهسميها دلوقتي. هعمل ايه؟ اجي هنا وادوس هنا هايد فيس، اخفي كل الفيسز اللي موجودة في الشكل عندي. هايد فيسز، هايد فيسز لحد ما ادوس كده ما يظهرليش حاجة. كده مفيش حاجة. بعد كده اختار هنا بوكس سيلكت، وحاجة حدد لي التراك. لحظة، هنمسح بس ده انا همسحها. تمام. اجي هنا كليك يمين create name selection track. ظهرت لك كده show hidden faces هي لوحدها. بعد كده هدوس هنا ايه update، واستنى يعمل update. بعد كده ارجع تاني لخطوة السيت اب الريبورت ديفينيشن. طبعا فتحت البرنامج ظهر لي، هدوس اوكي. هاجي هنا باوندري كونديشن، الاقي هنا التراك موجود عندي اهي. اجي هنا ريبورت ديفينيشن، اختار التراك، هاخد التراك. بعد كده اتجاه التراك بيبقى فيه اتجاه الفلويد. اتجاه الفلويد فين؟ اكس، يبقى سالب اكس. اتجاه الفلويد قصدي في اكس يبقى بواحد، يبقى زي ما هي. وهنسمي هنا دراج فورس. طبعا عايز تختار دراج فورس او دراج كوفيشن براحتك على حسب التطبيق بتاعك. انا هحسب هنا دراج فورس. عايز فايل ليه بلوت كيرف منحنى يترسم، يكون موجود هنا في الكونسول قيمة كل تايم ستيب او كل iteration. بعد كده بضغط اوكي، يظهر له ديسكلوز initialize، اختار هايبريد. يعمل اهو. تمام. طبعا مقدرش اسيف عشان انا مختار هنا ستيدي. ستيدي ان هو بيحل لي بدون تايم. اجي هنا في الرانك كالكوليشن اختار بس النمبر اوف iteration. بنختار النمبر اوف iteration ده عبارة عن 1000 لحد ما بيحصل للحل conversion او نتيجة الحل تبدأ تثبت في خط مستقيم.
بعد كده هدوس كالكوليت، هيبدأ يحسب دلوقتي، وبعد كده لما النتيجة تطلع هعرضها لكم. دلوقتي انا وقفت الحل عند 164 iteration. ليه؟ عشان الدراج فورس بدأ يحصل لها ايه؟ تتغير في رينج معين، هو 1560 او 65، هي في الحدود دي. لو بصيت كده 66 66 68 69 71، بعدين نزلت بعد كده ل 69، نزلت تاني ل 60، بعدين هي هتقعد تتغير في الرينج ده. بعدين لو كملت حل هتقعد تتغير، مش هتقف خالص، البرنامج مش هيقف. فدلوقتي لو جيت هنا ريزيدوال، تلاقي الريزيدوال فيها ايه؟ مش مستقيمة وهي نازلة. ده بسبب المش الكواليتي بتاعته قليلة، بعدين الريزيدوال الحل ما بيحصلوش كونفرجن، او الايرور اللي فيه بيبقى صغير زي هنا كده. طبعا ده شكل الدراج فورس، المفروض اللي ده يبقى خط مستقيم، التغير يبقى صغير جدا في حاجة من جزء من 100 أو جزء من 1000، وده ما بيحصلش. تاني حاجة عايز أتكلم عنها، أنا هنا غيرت من سيمبل لكابلد عشان الكواليتي مش كان الحل انستيبل. دلوقتي هننتقل لآخر خطوة، وهي خطوة عرض النتائج أو الريزلت. دلوقتي هفتح آخر خطوة، هي خطوة الريزلت. هاجي هنا أفتح الريزلت، طبعا هو كل ما كان المش إليمنت مش كبير أو عدده كتير، كل ما كان الجهاز تحمل عليه أكتر. طبعا البرنامج فتحه زي ما انتم شايفين. اجي هنا، طبعا انا عايز اظهر الجسم كله. اجي هنا اشيل الشيك بوينت ديت، اجي ابلاي ريفليكشن ميثود. ايه هو البلان اللي احنا اخترناه لما جينا عملنا الانكلوجن؟ اخترنا الاكس واي. اجي اختار هنا برضو الاكس واي وادوس ابلاي. زي ما واضح كده قدامكم ظهرت الدومين كامل. بس طبعا انت هنا شكل البتاع ديت تشيلها، وتيجي هنا ظهرت لك العربية او الشاحنة كاملة، هي زي ما واضحة. دلوقتي هتبدأ تعرض النتائج. هتيجي هنا كونتور، تختار هنا ايه؟ كونتور سيمتري، اختار مثلا 150 بريشر اول، وشوف شكل البريشر عامل ازاي زي ما واضح كده قدامك. اشيل غيرها الفيكسد عشان تبقى النتائج كده تمام. واضح كده ده شكل بريشر كونتور حوالين العربية. عايز اجيب الفيلوسيتي، انزل تحت فيلوسيتي، ده شكل الفيلوسيتي حوالين العربية وراه. ده طبعا منطقي، اللي هنا المنطقة ديت بيبقى السرعة فيها قليلة جدا، تكاد تكون صفر. ده شكل الحل. طبعا عايز تجيب بقى مثلا، بنختار هنا الشاحنة ذات نفسها أو العربية، ونختار البريشر عليها ايه. شوف شكل البريشر عليه اهو، بس هتيجي تطلع هنا تخفيها. ده طبعا البريشر في مقدمة العربية، مقدمة التراك. شوف البريشر هنا أعلى نقطة في المنطقة ديت، وبعد كده بتبدأ تعلى. كده انت عرضت النتائج. ممكن بقى تعرض الفيكتور، مثلا تختار الفيلوسيتي سيمتري برضو،
زي ما واضح كده ده شكل الفيكتور. لحظة بس البتاع علق. المهم ده شكل الفيكتور حوالين العربية. المنطقة دي فيه فورتكس زي ما واضح كده قدام. كده يكون الفيديو ده خلص، وإن شاء الله هيبقى فاضل تالت فيديو نتكلم فيه عن المالتي فيز، ازاي انت تعمل مركب ماشي على سطح المية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.